السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قناة علاج الطيور. في الدرس الأول أخوتي سنشرح كيفية شراء الطيور ومستلزماتها وكيفية شرائها بدون أن يقوم صاحب المحل بالغش. أولا، القفص يجب أن يكون كهذا: في عرض 50 وارتفاع 40 وفي عمق 30، وإن كان كبيرا أيضا يكون أفضل. ثانيا، المشربية يجب أن تكون في اللون الأزرق لكي تحجب أشعة الشمس. إذا وضعنا العلاج داخل المشربية لا يتأثر بالضوء وأشعة الشمس، هكذا أفضل لصحة طيورنا. وهناك الأعشاش، هناك عش خارجي وعش داخلي. بعض الإناث لا تقبل الخارجي وتقبل الداخلي، ونقوم بوضع العشين معا في القفص. فإذا لفت الأنثى في الخارجي نقوم بنزع الداخلي، وإذا لفت في الداخلي نقوم بنزع الخارجي. يجب أن نتوفر على الاثنين. وأيضا المأكلية نقوم بشراء أكثر من واحدة لكي لا نقوم كل يوم بتنظيف الأكل والطعام ونزعج طيورنا. يجب أن نتوفر على 3 لكي في الأسبوع مرة أو مرتان نقوم بالتنظيف، وذلك لنحافظ على راحة طيورنا ولا نزعجها كثيرا. وأخيرا نقوم بوضع الطيور في مكان مرتفع قليلا للحفاظ على هدوئها وراحتها والاطمئنان. وأخيرا وأهم، وهو شراء الطير المناسب بالصحة الجيدة. عند الدخول إلى المحل يجب أن نبتعد قليلا عن قفص الطيور ونشاهد الطير المناسب الذي يطير في القفص، ويجب أن يكون ريشه له لمعان خفيف ووقفته جيدة ويتحرك كثيرا في القفص. عند رؤية هذا العصفور يجب أن نخرجه خارج القفص ونضعه في قفص منفرد وننظر إليه، ثم نقوم بالنفخ على بطن الطير. يجب أن يكون بطن الطير ذو منظر زاهي، سأضع لكم صورته الآن. يجب أن يكون بطن الطائر بهذا الشكل ذو منظر جميل، لا يوجد فيه لا عرق أزرق ولا سواد ولا أي شيء يذكر. وسأضع لكم صورة أخرى لطائر بطنه مريض. يجب أن لا يكون بطن الطائر بهذا الشكل، هذا الطائر لديه مرض، يرجى الابتعاد عن هذا الطائر، لذا علينا توخي الحذر. أخوتي، هذا فيديو تعريفي بالقناة، وهذا الفيديو الأول. أرجو منكم الاشتراك في القناة لكي أنزل باقي الدروس، وأنا قناتي مخصصة للعلاجات، ولكن هذا فيديو تعريفي بالقناة. وأرجو منكم الاشتراك وتفعيل زر الجرس لكي أنزل باقي الفيديوهات العلاجية بإذن الله. ويجب ترك تعليق في الفيديو بالعلاج الذي تريدونه لطيوركم، العلاج الطبيعي طبعا، وليس العلاج الكيماوي الذي يضر بصحة طيورنا أكثر ما ينفعها. وبإذن الله لن نقصر في أي خدمة وأي علاج، وهذه أرواح أمانة في أعناقنا. والسلام عليكم ورحمة الله.